صباح الخير البنات، نتمنى تكونوا بخير بصحة جيدة ليا وليكم ان شاء الله. المقولة تاع كل يوم انا ما نبدلهاش، كان يقولوا لي بدليها ما نبدلهاش. كاش الصحة كي تقولي الواحدة يعطيك الصحة والعافية مال الدنيا. حبيت ندير شوية تاع بريوش، صاي ما قديناش لا للحسن ولا للقطايف ولا للشامية، ولا كلينا سكريات ما فيه الكفاية. اليوم حبيت شوية تاع بريوش، هذا ان شاء الله ندخلوا باذن الله الحلويات وما نكترش بزاف يا البنات. هاد الخطرة حلفت وما عليا حلفان، حبيت ندير غير شوية تاع حلوة ثلاث انواع، حلوة الطابع صلاة النبي عليه الصلاة والسلام. قبل ما نبداو نصلوا على النبي حبيب العدل عدلان. المقادير تاع البريوش، عندي رطل تاع فرينه هنايا مازال ما صيرتهاش، عندي 250 غرام تاع مليلتر تاع حليب في رطل فرينه ديري 250. عندي درت انا هنا ماما ديري 15 غرام، انا درت غير 12 غرام تاع خمارة تاع الخبز. عندي 60 غرام تاع زيت، 60 غرام تاع سكر، هاوليك حبه تاع بيض، اللي ما عندهاش دير البياض الداخل والاصفر تدهن به، انا عندي البيض. وهذا المبشور تاع الليمون، هذا تاع الليمون اللي نحيته من الشربات، كي نعصره وندير له السكر صفيته ودرته هنايا هاوليك. وعندي مبشور تاع التشينه كيما كنت ندير ال jus البارح هاوليك، وشوية تاع ملح. هذا هما المقادير. وشوية تاع شوكولا اللي ديريها لداخل، ما عندكيش ديري البريوش عادي، تحبي ديري شوية صفر ديري لها مغرف صغيرة تاع كركم. دوك انا ندير لها شوية، ندير طرف فرينه 250 مليلتر تاع حليب هي ربع يوطرو، مغرف تاع خمارة معمره مليح bombée تاع خمارة الخبز، 60 غرام زيت و60 غرام سكر عفوا، حبه تاع بيض، مبشور تاع الليمون والمبشور تاع التشين، une pincée تاع الملح ولا de sel. هادو هما. دوك نبداو البنات نشوفو. مازال ما شريتش les pieds، المشاهدة راهي قليله ما على باليش، كان تشوفيها تبقى غير تخرط وتهدر كلام ماشي مليح تصيبي المشاهدة طالعه. وكان مسكينه تمد وصفات مليحة وتنفع البنات اللي مبتدئات، تنفع النساء، تنفع كل شيء. انا عندي المشاهدة، عندي المشاهدة بزاف، بصح les likes قليل. هاوليك المقادير. دوك نبداو ان شاء الله ونقول لكم البنات. درت هنا الحليب دافي هاوليك، بسم الله. نديرو السكر، نديرو الزيت، كلشي على ضربه باش نشربو القهوة. خلوني ندير الحليب الحبة تاع البيض ونعاودو نولو. نديرو الخماله هي الاولى، هاي بسم الله. نديرو حبه تاع البيض ونديرو الكاس تاع التشين وتاع الاخر ونخلطو البنات ونطلق. شوفوا البنات، نديرو مغرف تاع الزاست، هذا اللي نحيته من الشربات. كي خدمت الشربات بالليم ولا بالقارص درت هذا، بسم الله. نديرو شوية زاست تاع، والله يا البنات راني مكشوفة باش نسجل. هاوليك تاع التشين، هذا يجي واحد الذوق ما شاء الله، mélange ما بين التشين والليم. بسم الله، نخلطو كلشي مع ومن بعد نعاودو نديرو العجانه مع الفرينة. هادي ما فيها لا زبدة لا والو. نخلطو البنات ونطلق. نبدو الخميره. شوفوا النبولات ما شاء الله. هادو كورتهم كل وحده يا البنات درتها 80 غرام، وهادو ربعه درتهم من مول الدار شوية تاع كعك. هاد la pâte تقدري ديري بيها البريوش، ديري بيها لامونه، وتقدري ديري بيها الكعك، تجي ما شاء الله. غادي نحشيهم شوية تاع شوكولا تاع ماكسون، هايدي تاع اوبتيلا، عفوا تاع اوبتيلا. دوك نعمروهم ونتلاقاو البنات. بعد اللي خمر شوفوا ما شاء الله. دوك ندهنوه بالبيض، انا ندير الاصفر تاع البيض مبشور تاع الليم اللي نحيته من الشربات، عفوا شيخ تهرب لي على بالك، تتلف الواحد تجي غير كي نسجلو وتهرب الكلمة. ايوا ندير لها شوية تاع حليب مع الاصفر تاع البيض. دوك ندهنوه ونشوفو البنات. هاوليك درت لها شوية تاع كاوكاو effilé ودهنتها الاصفر تاع البيض. دوك نطيبوه مع بعض ان شاء الله. هذو 3 حبات تاع كعك مول الدار درتهم له، هو يحب الكعك، حتى الام تاعي تحب الكعك. حنا نديروه في العيد بزاف هنا في الغرب. الطريقة تاعي ما شاء الله، ان شاء الله دوك يجي العيد ونديروه مع بعض البنات. والله صدقوني البنات غير يشربوا به القهوة الصباح، خير من ديك الحلويات، خير من هذاك المقروط اللي يدير الحريق ويدير الجاجر، وخير من الشارك وكل شيء. حنا نحبوا ناكلو حتى الطابع والكعك، خاصة الكعك يجي خفيف ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله كي طعم من تحت ما شاء الله. انا كبرتهم شوية. شوف شوفوا البنات كيطلع ما شاء الله. راني درت لها ventilé في الاول، ندير لها 200 درجة الحرارة. كي نشوفها طلع هكا نهود لها في 180 باش يطيب من الداخل. هاوليك ان شاء الله يا ربي ما تحشمناش. شوفوا ما شاء الله. هاوليك زينة هاوليك قطني ما شاء الله. يعني نشربوا به القهوة ما شاء. هاي الشوكولا، شوكولا مش درتها في الوسط، شوفي مشات، بصح شوف ما شاء الله كش داير هايل ما شاء الله. والله غير جربوه البنات وما تندموش، خير من هذيك الشامية كل يوم. نزلت لهم سكر هاوليك، لهم شوية سكر هكذا، النص نخليه هكذا والنص ندير له السكر. والله غير جربوهم البنات ما تندموش عليهم.